ليكيب السلام عليكم، جيسبر فوز الي بيان كامل. المدير زاد معاكم، راكم طراطي وليكيب شراو لي صرا في انستغرام. خاوتنا راهي مخلطه في لي ستوري وراهي متشربكه. تعرفوا حنا الراب دي زاد لي ستوري والراب ولي كليب راهي مخلطه ليكيب. دونك اليوم حين نحكوا لي سوجي والصلاه السمانه، حين نديروا لهم تحليل ونسيو نفهموا واش كاين. قبل ما نبداو الفيديو هذه ليكيب، عندنا بزاف ما درناش هجمات المرتده، عندنا بزاف ما صدمناش على الناس، عندنا بزاف ما دعمناش، عندنا بزاف ما بعثنا لهم قريش يتحاماو. كاينه ولا ما كان؟ كاينه ليكيب خويا ليف يونغ شغل موهبه ديكوفريوها من الاخر. خاوتنا عنده لا فايب، عنده فلو، عنده كلش. وسما ديجا التيتر تاعو سماه ساتورن. ديجا ساتورن ديجا تفهم بزاف امور لي بلانيت تاع ساتورن شركه والفوق يدور هذا البنادم. دونك ياك حاب تطلع على ساتورن ادخل في التيتر هذايا، خليك لو لين تحت في الديسكريبسيون ولا في بريمي كومونتير نهجموا عليه. ديجا تصيبوني كومونتير اصدموا كامل، بينوا لي جيش المو اين هو، نبينوا لهم بلي حنا تاع دعم خويا العزيز والسيبور وراب فيف الراب الجيريان. خونا لي فيونغ بيغ اب ليك حبيبي، بون كونتينياسيون، تو جير بيان. ودوك يصدموا عليك جيش المو وتشوف لا فورس اللي يعطوها لك. بيغ اب حبيبي. في السمانه هذه صراو كالكو سوجي دار وهكذا، حنا مازال ما حكيناش عليهم. دونك بريفير اليوم نبداو نحكوا عليهم. الحاجه الاولى نبداو بها السوجي تاعنا، راح نبداو بحليوه. حليوه يا خالتي، انا نعطي لكم اون سامبل فراز، اون سامبل سيتاسيون تفهموا بها حليوه ولا استراتيجي تاعو ولا يدير فيها. قال لك العقليه تاع القاطع، لا مونطاليتي تاع القاطع هادو كيفاش دايرين، كيفاش تحدد بلي هاد البنادم هذايا من القاطع، من الاتباع، يتبع برك. الخوف والخضوع والمقارنه. اوكي، كي تشوف الكاريزم تاع حليوه يبان انسان خواف. دونك تو بورو راك راح تسي، راك فاهم. والمقارنه حنايا نحكموا لو بوين تاع المقارنه اللي داروا حليوه في لاستوري تاعو. حكم خريطه تاع الجزائر والخريطه اللي لاصقه تاعنا تاع المروك، ماروك والجيري، حطوها كيف كيف. واش راح دار؟ مقطع من الجزائر نصها وزادها في المروك. كي تجي تشوف هكذايا شغل بالفي دو نيمبورت كوا. حاجه الاولى اوكي. حاجه الدوزيام او يلعب على لينا تاع لي زالجيريان. لي زالجيريان على بالو بلي كامل سيدي نيرفو، كامل مقلقين وكامل كداو على بالو كاع حنا كيفاش دايرين. لا بروف انا وهضرت عليه. اوكي، لي رابور الغلطه اللي داروها سي كريبونداولو. حنا لازم الحاجه الاولى لازم تكون عندنا لا كونفيونس في روحنا خاوتي. باسكو علاش هاد البنادم حليوه مثلو بكري غير بدايه لونسا مثلو. اوكي، مثلو في اريب وليد فاطمه. لا بروف وليد فاطمه ويخرج منها وما يشتمشي له. بار كونطر الان و2 مشات له بيان. فواي دونك باش يعاود يرونسيها واش يدير؟ يدخل في بوليتيك ومن بعد يستخدم لك لا بسيكولوجي انفيرسي. دوك نوصلوا ليها. هذه استراتيجي خاوتي، وهذا اللي يعطي له في هذه الاوامر والله ما حليوه اللي يديرهم. هذا يديرهم ماناجر باسكو حبينا ولا كرهنا. العباد هذوما لاحقين في الراب، فهمتوني ليكيب، هاربين علينا كوتي شغل انفستيسمون بزاف فايس. اذا شافوها طفرت لوروب تنادي. لا بروف اللي بدا يطلونصا فيهم يروح لوروب، سواء من تونس ولا من المروك. اوكي ليكيب، دونك معليش نعاودو نولو للسيجي تاعنا. دونك يعاود يقسم زعما يدير عفسه كيما هذيك، يجيني بها وسمو لي رابور رياجيو معاه، يقيسهم وين في لو بوين اللي كامل شغل. لو بوين نقدر نقول لك بوين فابل، باسكو علاش حنا البوين فابل تاعنا تقيسنا في عفسه شغل قلقنا تمتم نهيجو. زاد كا راح ريبوندالو، عاد سويزي ريبوندالو، يوبي ريبوندالو، هادوما كامل شغل عاود لفت الانتباه وعاود لفت الانظار وبين باللي هو انسان مهم. ومن بعد واش راح دار؟ راح طلق لي كليب تاع بالستين. دونك فواي كيشي يلعب لك على لا بسيكولوجي تاعك وما تدخل تولي انت تشك في هذا البنادم اسك نورمال ولا ماشي نورمال. لا بروف علاش قلت لكم لا بسيكولوجي انفيرسي، سيك اليوم عاود راح دار ستوري اللي 8 ملي حطها، وين راح دار حراك هنا في الجي سونتر في اودان، وين الناس زعما حنا لي زالجيريان نديروا في الحراك باش نحو الدوله هذه الفاسده كدا. راح حطها في ستوري ليكيب. دونك هذه نسموها لا بسيكولوجي انفيرسي. وخوتي والله نحكي لكم واحد العفسه تمت نحلوا اون بتيت بارونتيز باش نخرجوا من السوجي تاع هذا الانسان عطينا له بزاف، كبرنا به بزاف. بون نحلوا اون بتيت بارونتيز ما باش اسكو تشوفوا في لي كلاش تاع بورو باز ديدين مورو ديمون. بعثت لي اللي كانت لاكس تاع حليوه، بعثت لي ميساج فوكال تاع حليوه خاوتي. راح لي الانسان اللي بعثه لي يا خاوتنا الله يسترك، عاود بعثه لي باش نحطوا البوبليك يسمعوا. هذا ما كان بعثت لي وقالت لي هاك سمعوا شراو يهضر على لي زالجيريان وعندها بزاف صادات خاوتي. انا لو كان حطيتها يقولوا لك انت العيان، راك فاهم. باسكو علاش توجور حنايا ما مروكين نشوفوه مع بايشه في كبيره. دونك ما حنايا فهمتوني، حنا فالي با راك شايف يا زادكا يا يوبي يا كامل اللي ريبونديتو له. ما انا نحن نقول روحي هذا فالي با كامل نهضروا عليه
فالي با كامل نطلعوا له زعما نعطوا له امبورطونس كبيره ولا باسكو هذا مام هو في بلادو راه منكور باللي سي بون خطره دار كليب ديسلايك اكثر من لايك دونك سي بون هذا الانسان ماتت حكايته ونحوهم طريق ونجوزو ليستوار دوزيام. كاين ولا ما كاين؟ كاين جوج السوجي دوزيام ليكيب كاين جمله من التناقضات اللي نشوفوها. الحاجه الاولى اللي لازم كامل نحكموها نفتحوا بها السوجي كي راح درت لا برومو تاع نيرمو على الالبوم سياس اللي تلقوا بون قصرت مع نيرمو اوتوماتيكمون كاو تلاقيت بزاكو تاني هنا في الحومه زدنا قصرنا منايا. زاكو هضر لي على في الالبوم على تاع نيرمو باسكو عنده دو فيت الله يعلم معاه في هذاك الالبوم. هضر لي قال لي شوف قال لي مالادي لو تيتر مالادي قال لي طلقنا فيه بزاف الشرات إنا با بريسيزي علم من هدايا قال لي بصح شنو طلقنا فيه بزاف الشرات داكور مالادي خاوتي واحد لا ميزير قالها زاكو دو انا ما عندوش جينيريك تا فرشه عندك جينيتيك لارتيزون يا خوتي عنده او بي تاعو اسمها جينيتيك دونك هنايا حاجه الاولى هنايا اللي تالفه شويه اوكي مالغري على بالنا بلي نيرمو صاحب لارتيزون وراهم كومونتيرو من داك الاخر يكومونتي هذا معناتها كاين كومبليسيتي بيناتهم لا انتيميتي ولا اي عفسه. كي نجوزو لحكايه واحده اخرى الياس والارتيزون بون ارتيزون في الاغنيه تاعو واش قال شوف في الميروار يبان لك لانمي لعب لي ظالمك هذه نعرفوها. ارتيزون جاي لا ريبونس من عند الياس شوف في الميروار يبان لك البطل المغوار. هنا يا الياس راهو قالوا لي راهو يبروفوكي في الارتيزون راهو يبيكي فيه باش يربحوا. دونك ليكيب كي ندخلوا في جمله من التناقضات اللي راهم يدوروا شويه على زادكا لا ستوري اللي صارت بينه وبين الارتيزون في انستغرام. خاوتنا اللي ما عندهمش انستغرام غير روحوا حلوا انستغرام باسكو ما من هاد لي سيجي نحطهم في انستغرام كامل مي هنايا انا نديرهم دي فيديو في يوتيوب ونحطهم لكم. دونك اللي ما عندهمش انستغرام مخلطه في انستغرام الا ما على بالكم بواحد الحكايات دونك روحوا كامل تما موديزات بون اوفيسيال على كل حال الانستغرام تاعي. بون ليكيب زادكا لارتيزون كانت في ستوري بيناتهم بوستيشا كيما نقولوا بيناتهم. زادكا واش راح دار ستوري اوكي طاقه فيها لارتيزون واش كتب فيها شوفوا التناقض اللي طاح فيه زادكا بلا ما يجيب خبر. قال طاقه لارتيزون قال باللي شوف حنا مالغري ما نتفاهموش كدايا مي الحق يقال لو بي تاعك شابه وقصتها وكدايا اكسيتيرا. طب جاه ردة فعل من البوبليك كبيره واش راك دير وعلاش تهضر على الارتيزون هكذا والارتيزون يا اخي كنت متضارب معاه هكذا اكسيتيرا. واش يصرا موراها عاود ستوري زادكا وقال شغل صب عليهم وقال لهم باللي نتوما ما راكمش تاع كولتور كامل. الحاجه الاولى اللي لازم نشوفوها يا خوتي بون عاود لي بوستيرو لارتيزون نهضروا لا فيريتي بالو قلبو نورمال. الحاجه الاولى اللي لازم نشوفوها زادكا واش قال موراها زاد دارين ستوري وكتب قال شوف مالغي بارطاجيت لك ما حنبقاو اعداء موسيقيين راك فاهم الى يوم الدين وكدايا بصح شوف حبينا نفهموا نفس اخونا زادكا دوك نتايا راك تعاونوا موسيقيين وراك عدو موسيقيين شغل فهمنا هنا هذا تناقض راك فاهم هاد العفسه لان شغل اللي ما قدرتش نفهمها وشغل ماذا بينا تفهمنا فيها. هضرنا من التناقض من جهه زادكا دوك نهضروا التناقض من جهه لارتيزون راني شافي كل يوم يا حبيبي نهار اللي دخلت في كلاش تاعك مع زادكا انت درت ستوري قلت لهم انا جبريفير با نربح بيبليك كبير جبريفير نقعد في لاستريت في حومتي باك يسمعوني غير ولاد حومتي اندر جراوند راك تعرف حتى بينت لهم شغل بلي انا راه بزنقات تاع لي فريستايل تاع بكري نقعدوا غير حنا في حنا بينت لهم هذا الكوتي مي ما بمجرد زادكا واش حط ستوري ومن انت كيفاش كانت لا ريبونس تاعك قال خاطيكم كولتور منايا وقال بنقعدوا اعداء موسيقيين انت راح حطيت شغل واحد عفس على بنادم هكذايا شايف شغل هذيك تاع نتسلطن عليكم ونتفرعن عليكم راك فاهم هذه انا بور موا سي با بولي شريكي باسكو باك تناقضها وليك اين ياكم كيما يقول لك مع الاول كنت تقول لهم نو انا لاستريت بك بعد ولات حكايه لي ستوري كدا وانا هكذا شغل لامبورطونس اللي عطاها لك البوبليك وشغل كبر بيك شغل تبين لهم شغل جو مون فوت دو سيت امبورطونس راك فاهم هذه انا بور موا هذه لا راك فاهم.